السلام عليكم. هذا السوجي خاص بالسنة الأولى بكالوريا علوم رياضية، وكذلك صالح للسنة الثانية علوم حياة الأرض والسنة الثانية علوم فيزيائية. Ce sujet est destiné aux élèves du premier bac sciences maths et du deuxième bac PC et deuxième bac SVT. Donc le dénombrement, donc pour bien traiter ce sujet, on va travailler avec un modèle. Au premier lieu, on va dire واحد الموديل في المرحلة الأولى نحاولوا نفهموا به مزيان الدينومبرمون، et après on va généraliser sur d'autres modèles ou bien d'autres situations. Donc là, le modèle à traiter est le suivant. Donc un sac contient 5 boules rouges et 4 boules blanches et 3 boules noires. Donc كيس ولا صندوق ولا اللي كان يحتوي على 5 كرات حمراء، 4 كرات بيضاء و3 كرات سوداء. دونك هنايا رسمنا الكاس، رسمنا الكيس فيه 5 بول روج، 4 بول نوار et 4 بول بلانش et 3 بول نوار. دونك هنايا on veut tirer 3 boules de ce caisse. بغينا نسحبوا 3 ديال الكرات من هذا الكيس. Donc pour tirer ces 3 boules, on a 3 façons différentes pour faire cela. Soit on va tirer successivement sans remise، بمعنى بالتتابع وبدون إحلال. كنقصدوا بها دوك لي 3 بول اللي بغينا كنتيريو الكرة الأولى كنحيدوها، كنعاودو نتيريو الكرة الثانية كنحيدوها من الصندوق، كنعاودو نتيريو الكرة الثالثة وكنحيدوها. Comme ça, on va tirer 3 boules de cette façon. Donc, dans ce cas, mathématiquement, cela veut dire que ce type de tir est un arrangement. Donc, un tir successif, ça veut dire un arrangement. Sans remise, ça veut dire sans répétition. يعني les boules la boule اللي كنتيريو الأولانية ما كنعاودوش نريبيتيوها في الدوزيام تير لأنه حيدناها من الصندوق. دونك هنايا سحب بالتتابع كيعني السحب هو ترتيبه، داكوغ، يعني بالترتيب كنتيري وحده ورا وحده بدون احلال، يعني بلا ما نرجعوا الكره لمحلها، يعني بدون تكرار. يعني في الدوزيام بول راه ميمكنش تكررنا البروميير بول. ou bien on pourra tirer ces 3 boules successivement mais avec remise. Dans ce cas avec remise كنسحبوا هاد المره بالتتابع وبإحلال، يعني on tire la boule la première boule وكنرجعوها لمحلها. دونك في الدوزيام تير راه يمكن لنا نعاودو نتيريوها هي نيت. Dans ce cas on va dire que c'est un arrangement avec répétition، يعني سحب هو ترتيبه، تتابع ديما ترتيبه، بإحلال ça veut dire بتكرار، يعني يمكن لينا نعاودو نكررو la boule الثانية في الدوزيام، la boule اللي تيرينا في الأول في الدوزيام تير. Donc dans ce cas on va travailler avec واحد لو سامبول اللي غيتسمى APN، غادي نشرحوه في الدوزيام بارتي. Donc si on a un tir successif avec remise سحب بالتتابع وبإحلال، on va travailler avec n à la puissance p. Donc la troisième possibilité اللي يمكن لينا نتيريو بها هاد لي 3 بول si on a un tir simultané، يعني كنسحبو تآنيا في آن واحد، يعني غنديرو يدينا في الصندوق وغنهزو لي 3 بول خطرة واحدة. Dans ce cas ce tir sera appelé une combinaison. On va travailler avec un symbole اللي هو CPN اللي غادي نتاهو نكسبليكيو في لا دوزيام بارتي. Donc سحب تآنيا ولا في آن واحد، هاد السحب كيتسمى تأليفة وغنخدمو بالسي بي ان. دونك هنايا اون رومارك بان في لو كا ديال لو تير سكسيسيف سوا افيك ريميز ولا سون ريميز، في السحب بالتتابع اما بإحلال ولا بدون إحلال، راه لوردر ايت امبورطون. علاش؟ حيت كنتيريو كره ورا كره، الا تيرينا الحمراء هي الاولى والخضراء ولا البيضاء هي الثانيه، راه ماشي الا تيرينا البيضاء هي الاولى والحمراء هي الثانيه. دونك هنايا لوردر عنده اون امبورطونس. بار كونطر الا كان عندي ان تير سيمولتاني يعني سحب تآنيا، راه لوردر نا با دامبورطونس حيت تنتيريوهم كلهم خطره واحده، داكوغ. دونك هادو سو سون دي نوسيون فوندامونتال.
دونك هنايا اون ماتيماتيك كنعرفوا بانه بالنسبه لي زيليف بريمير باك سيونس مات في لي زونسومبل راه خدموا على لا ريونيون دو دو زونسومبل اتحاد مجموعتين ولا لانترسيكسيون دو دو زونسومبل وكيعرفوا وحنا لي سيونس اكس سواء سيونس فيزيك ولا سيونس سيفي راه ماشي شي حاجه اللي هي تري امبورطونط اللي خصو يعرف سولمون بان او ولا او اون ماتيماتيك راه هي لا ريونيون اي اللي هي راه هي لانترسيكسيون. دونك هاد بلوس هاد فوا غنشوفوها في لا دوزيام بارتي علاش غنوتيليزيو هنا بلوس وعلاش غنوتيليزيو هنايا فوا. دونك هنايا درنا اون انتروداكسيون على ان موديل دي زورن يعني صناديق صندوق ولا دي كاس. دونك غنشوفوا هاد ليكزامبل ومن بعد نجينيراليزيو، ولكن قبل من هادشي كاملو غادي نحاولوا نديفينيو كيلكو نوسيون امبورطون. لا بروميير نوسيون هي لا نوسيون دو كاردينال. دونك الا خدينا واحد لونسومبل ا فيها par exemple un carré, un triangle, un nombre 1, 2, A, IB, IC. Donc هادي واحد لونسومبل شحال فيها من éléments 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 éléments. Donc le nombre d'éléments de A est 7. عدد عناصر المجموعة A راه هو 7. On va écrire le cardinal de A égale 7. Ça veut dire شنو هو الكاردينال؟ Le cardinal d'un ensemble est le nombre d'éléments de cet ensemble. الكاردينال ديال واحد المجموعة A راه هو عدد عناصر هذه المجموعة. Pour cela هنا نوطينا درنا هاد لا نوتاسيون ديال الكاردينال باش سامبليفي لينا لا ريداكسيون باش ما نبقاوش كل ساعه نكتبوا دي فراز جمل طويله. دونك غنبقى نوتيليزيو هاد لا نوسيون ديال الكاردينال. الحاجه الثانيه دونك لي بروبريتي امبورطونط هي هادي. البروبريتي الاولى عندنا الكاردينال دو ا يونيون بي هي الكاردينال دو ا بلس le cardinal de B moins le cardinal de A inter B. Donc, هذه la première propriété. بالنسبة les élèves sciences X راه محتاجينش يعرفوا كاع la démonstration ديالها وخلاص حتى les autres l'essentiel هو نعرفوا هاد la propriété ومن بعد غادي نشوفوا l'utilisation ديالها كيفاش غنutiliزيوها ولا اش لايقة. Donc le cas إلا كان عندي A inter B égale l'ensemble vide, ça veut dire A و B ما عندهم حتى شي إيليمون، ما فيهم حتى شي إيليمون كومان، ما عندهم حتى شي عنصر مشترك. يعني العناصر ديال A والعناصر ديال B ما كاين حتى شي عنصر كيشبه الآخر. Dans ce cas, on va dire que إما نكتبوا A inter B égale l'ensemble vide ولا نقولوا A et B sont disjointes. Donc A و B مجموعتين منفصلتين. Donc هادوك يعنيو نفس المعنى. إلا كان A inter B هي l'ensemble vide يعني A inter B هاد l'ensemble هاد المجموعة A inter B راه ما فيها حتى شي عنصر. دونك الكاردينال ديال A inter B غيكون زيرو، ما كاين حتى شي عنصر. وغتولي لنا لا بروبريتي هو الكاردينال ديال A union B راه هي الكاردينال دو A بلس الكاردينال دو B. دونك دابا غندوزو نديفينيو دي نوسيون اللي هي امبورطونط. دونك إلا خدينا واحد لونسومبل واحد لونسومبل كبيره ها هي وقبطناها قسمناها على جوج. هنايا غيكون عندي فيها واحد لونسومبل واحد المجموعه هاد لونسومبل اللي كتكمل في كنسميوها بار. دونك بار سابيل لو كومبليمونتير دو دون تتسمى المتممه ديال في سيتادير هنايا كنلاحظوا بان انتر بي راه هي لونسومبل فيد انتر بار هي لونسومبل فيد، ما عندهم حتى شي عنصر مشترك. العناصر اللي كاين هنايا والعناصر اللي كاين هنا راه ماشي مشتركين. يعني وعندي الا درنا يونيون بي كتعطينا لونسومبل يعني المجموعه الكبيره. داكوغ. دونك هنايا كيس كون فا روماركي بويسكو انتر بي راه هي لونسومبل فيد راه غتكون عندي الكاردينال دو يونيون بار راه هي الكاردينال دو بلس الكاردينال دو بار. والكاردينال دو يونيون بار راه هي الكاردينال هنا بار بيان سور. يونيون بار راه هي اللي هي لونسومبل الكبيره. دابا لونسومبل الكبيره غادي نبداو نعطيوها واحد السميه اخرى غنبقاو نسميوها اوميغا. هادي
غنبقاو نسميها اوميغا وغنكتبو الكاردينال دو اوميغا هي الكاردينال دو ا بلس الكاردينال دو ا بار. سكي في que le cardinal de A est le cardinal de oméga moins le cardinal de A bar. Donc, je pense que oméga. Et oméga, ça va être appelé l'univers des éventualités. يعني كون الإمكانيات هي اللي فيها كاع الإمكانيات الممكنة. هذا الشيء كاملو غادي يبدا يتفهم بشويه بشويه، غير المهم نعقلوا على هاد لي بروبريتي. Le cardinal de A est le cardinal de oméga moins le cardinal de A bar. Donc, d'abord, on va quelques notions avant de commencer. La première notion est la notion de n bar ou n factoriel. Il y a n عامل. هاد les notions هادو كلهم كيتحسبوا بلا calculatrice. كيف la calculatrice خصنا نفهموهم d'abord. n factoriel a du son des définitions. Il y a n facteur de n-1, facteur de n-2, facteur de n-3 ou غادي le produit ديما حتى ل 2 fois 1. Donc, il y a n factoriel. La deuxième notion est la notion de A. Donc, on dit A, on a un exemple. Par exemple, 5 factoriel, il y a 5 fois 4 fois 3 fois 2. Fois 1, bien sûr, il y a fois 1, 5 fois 4, il y a 20. 20 fois 2, il y a 60. 60 fois 2, il y a 120. D'accord? D'abord, on a la notion de APN. APN, la règle ديالها هي n factoriel التحتاني factoriel sur n moins p factoriel. الفرق ديالهم factoriel، ولكن هنايا هذه a p n باش تكون ديفيني ضروري خص تكون p inférieur égal à n. ما يمكنش يكون هذا كبر من هذا، ديما هذا inférieur égal à هذا. هذه هي لا ديفينيسيون. هنا un exemple très pratique. إلا قلت لك a par exemple 4 8 بغينا نحسبوها اش غنديرو؟ غنبداو من 8. هنايا سي اون اوتر فاصون باش نعقلو عليها بسهوله. دونك غنديرو 8 وغنديرو فوا 7 وغنديرو فوا 6. غادي كنقصو 8 7 6 وما غنحبسو حتى نكملو 4 اليمون 4 ديال العناصر. ها 1 2 3 خصني 1 دونك فوا 5 وحنا حسبنا a 4 8. باغ اكزومبل a 3 19 راه هي 19 فوا 18 فوا 17 وحبسنا في 3 éléments حيت هنايا 3. اخيرا غندوزو لا نوسيون دو سي. دونك سي بي ان. دونك سي بي ان لا ديفينيسيون ديالها هي ان فاكتوريال التحتاني فاكتوريال على الفوقاني فاكتوريال اللي هو بي فاكتوريال مضروب في لا ديفيرونس فاكتوريال اللي هو ان موان بي فاكتوريال. دونك هنايا اللي هي راه اصلا ا بي ان على بي فاكتوريال. يعني ما نعقلو عليها على هذا الشكل، ولكن انا جو بريفير هذا الشكل هذا. دونك علاش هاد ا بي ان راه هي ان فاكتوريال على ان موان بي فاكتوريال، هادي على هادي. دونك الا درناها هادي هي ا بي ان على بي فاكتوريال دونك هي راه سون تيغو، ولكن هنايا راه بلو هادي بلو براتيك في الكالكول. باغ اكزومبل سي 3 7 هي 7 فاكتوريال سور 3 فاكتوريال التحتاني فاكتوريال على الفوقاني فاكتوريال في الفرق ديالهم اللي هي 4 فاكتوريال. حنا الا بغينا نسامبليفيو على الحساب 7 فاكتوريال راه هي 7 فوا 6 فوا 5 فوا 4. دابا اش بقى ليا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1 راه هي 4 فاكتوريال. علاش وقفت فقط باش نقدر نسامبليفيها على 3 فاكتوريال هي 3 فوا 2 فوا 1 هي 6 3 في 2 في 1 هي 6 فوا 4 فاكتوريال باش نقدر نفاكتوريزي. ديما تنحبس في الكبيره هنايا اللي لتحت، الكبيره اللي تحت هي 4 انا غنحبس في 4 باش نقدر نسامبليفيها وغيمشي هذا مع هذا وبقى لنا 35. وهكا غنكونوا حسبنا هاد سي بي ان. كاينين دي كا بارتيكولير اللي هما مهمين بزاف يسهلوا علينا الحساب في الوقيته فاش كنحسبوا. شنو هما هاد لي كا بارتيكولير؟ لو بروميير كا ملي كتكون عندي سي ان ان بالنسبه للكالكول ديال ا و ان فاكتوريال راه ساهل، راه غير تبداو تجربوا فيهم دي كيسيون وغيبانوا لك بان ما فيهم والو. اللي فيهم شي شويه د الكالكول هما هاد السي. دونك سي ان ان راه ديما تيغال ان. ملي كتكون سي ان 3 راه هي 3، سي ان 5 راه هي 5. ملي تكون ان الفوق ديما هنايا 5، ديما هنايا التحتانيه ان. دونك الثانيه ملي كتكون سي هنا ان موان 1 وهنايا ان، يعني هادو متابعين.
راه ديما الريزولتا هي ان. راه كلهم كنا نبينوهم بلا ديفينيسيون ديال السي، ولكن هنايا نعقلوا عليهم احسن لان هادو غنبقاو نخدموهم باستمرار. دونك هنايا الا كانوا هادو متابعين راه هي ان. داكوغ. هنايا اون رومارك تري امبورطونت في لا ديفينيسيون ديال الفاكتوريال، راه 0 فاكتوريال تيغال 1، هادي بار كونفونسيون يعني باتفاق بان ديما 0 فاكتوريال راه هي 1. دونك اون اوتر بروبريتي ملي كتكون عندي ا ان ان، ملي تكون هادي قدها قد هادي راه هي اكزاكتومون ان فاكتوريال. دونك ندوزو نشوفو دوطخ دونك مزيان. دونك بركه نكتفيو بهادو، وقت ما بانت لنا شي وحده اللي ساهله خصنا نعقلو عليها غادي نخدمو بها. دابا غادي نديرو ليكزامبل. الا جينا بغينا نتيريو 3 بول دو ليون من داك الصندوق، لاحظتوا الصندوق ها هو فيه 5 بول روج، يعني الا بغينا نتيريو من الصندوق هذيك التيراج الاول بغينا نتيريو 3 بول، غنتيريو التيراج الاول من بعد نتيريو التيراج الثاني. دونك غنبداو بالتيراج الاول. بغينا نتيريو التيراج الاول، عندي ممكن البول تكون روج، ممكن البول تكون بلانش، ممكن لا بول تكون عندي نوار. دونك بالنسبه لابول روج شحال عندي بوسيبيليتي باش تكون ديك لا بول تيغي لا بروميير بول تيغي روج؟ الكره الاولى مسحوبه حمراء، عندي 5 بوسيبيليتي. دونك غندير هنا 5. هادي عندي 4 بوسيبيليتي وهادي عندي 3 بوسيبيليتي. جينا دابا بغينا نتيريو التيراج الاول التيراج الثاني. الا كانت الكره الاولى اللي تيرات روج غنبقاو نتيريو الكره الثانيه، ممكن حتى هي تكون روج ولا بلانش ولا نوار. لا ميم شوز هنايا روج ولا بلانش ولا نوار اكسيتيرا، روج ولا بلانش ولا نوار. نفهمو هادشي. دابا تيرينا الكره الاولى، الا كانت الاولى روج جينا بغينا نتيريو الثانيه راه ممكن تكون روج ولا بلانش ولا نوار. ولا تيرينا الكره الاولى بلانش لا ميم شوز، الكره الثانيه حتى هي ممكن تكون روج بلانش ولا نوار اكسيتيرا. دونك هنايا الا جينا بغينا نتيريو الكره الثانيه، البروبليم اللي كاين هو الطريقه ديال السحب. كيفاش تيرينا لا بروميير بول؟ الا تيريناها avec remise يعني successivement avec remise، يعني احنا دابا راه في successive. الا تيرينا avec remise يعني الكره الحمراء الاولى اللي تيريتي رجعتيها بحال على الصندوق، يعني رجع الصندوق كيف ما كان في الاول. دونك دوزيام بول ممكن تكون حتى هي عندي 5 بوسيبيليتي باش تكون روج، وهنايا 4 بوسيبيليتي باش تكون بلانش، وهنا 3 بوسيبيليتي باش تكون نوار. لا ميم شوز هنايا 5 4 3 5 4 3، لانه في دوزيام تير رجع الكواري اللي في الصندوق رجعوا كما هما. دونك هاد لي 5 بول روج باغ اكزومبل الا بغينا نتيرو غير 2 بول روج، بغينا نتيرو غير 2 بول او ليو دو 3، لان 3 غتزيد تكبر هنايا هاد الشيما غتزيد يكبر. حنا نكتفيو غير ب 2 بول نفهمو بها وراه نجينيراليزيو على شحال ما بغيتي ديال لي بول. دابا الا كنا بغينا نتيريو 2 بول، دونك لا بروميير بول ممكن لي بوسيبيليتي باش تكون روج كاينين 5، يعني الروج الاولى والروج الثانيه والروج الثالثه والروج الرابعه والروج الخامسه. بالنسبه للروج الاولى عندها 5 ديال لي بوسيبيليتي في الغوج في الثانيه. دونك اما تكون الغوج الاولى مع الغوج الاولى، الغوج الاولى مع الغوج الثانيه، الغوج الاولى مع الغوج الثالثه، الغوج الاولى مع الغوج الرابعه ومع الخامسه. دونك غير الغوج الاولى ديال هاد البروميي كا عندها 5 ديال لي بوسيبيليتي، والغوج الثانيه عندها 5 لي بوسيبيليتي، والغوج الثالثه عندها 5 لي بوسيبيليتي. دونك شحال عطينا 5 فوا 5. دونك لو نومبر دو بوسيبيليتي دافوار دو بول روج، عدد الامكانيات للحصول على جوج الكواري حمرين راه هي 5 فوا 5 اللي هي 25. وهذا البرانسيب كيتسمى لو برانسيب دو برودوي. داكوغ. دونك هنايا بور كونستروير لا بروميير بول روج حنا بغينا نتيريو جوج هما. باش نكونستروير لا بروميير بول روج عندي 5 بوسيبيليتي، وكل وحده من هاد الخمسه عندها حتى هي 5 بوسيبيليتي بور كونستروير لا دوزيام بول روج. كل وحده من هاد الخمسه عندها 5 زد عليها 5 زد عليها 5 غتعطينا في الاخر 25. دونك غنبقاو نخدموا هاد البرانسيب اللي كيتسمى لو برانسيب دو برودوي في حالات الا كنا بغينا نتيريو دو بول successivement et avec remise. Donc, had 5 fois 5, là, normalement, il y a 5 au carré. Had 5 au carré, had 2. Il y a le nombre des boules tirées. Ou had 5, هو le nombre des boules rouges اللي كاين في الصندوق. دابا حنا بغينا نتيريو 2 boules rouges. يعني 2 من لي روج غنبقاو نقولوا هنايا بغينا نتيريو 2، يعني بي هي لو نومبر دي بول تيغي، و ان هو منين غنتيريوهم، واش من لي روج يعني غنديرو هنا 5، من لي بلانش غنديرو هنا 4، من لي نوار غنديرو هنايا 3.
دونك غنوليو نخدمو بان لا بيسونس بي. هادشي علاش قلنا في حالة الا كان ان تير سكسيسيف سون افيك ريميز، هنا افيك ريميز راه كنخدمو بان لا بيسونس بي، يعني ان اس بي الا كان سحب بالتتابع وبإحلال. دابا غندوزو لو دوزيام كا. الا كان عندنا حنا هادشي كاملو غير باش نفهمو لا بروبريتي اللي غنديرو، من بعد غنبقاو نخدمو ديريكتومون بإن بروبريتي. دابا الا كنا غنتيريو سكسيسيفمون سون ريميز، يعني تيرينا الكره الاولى حيدناها من الصندوق، عاد تيرينا الكره الثانيه. الا الكره الاولى كانت غوج كانت حمراء، جينا بغينا نتيريو الكره الثانيه، راه اصلا حيدتي حمراء من الصندوق، دونك شحال غيبقى لنا من وحده حمراء؟ غيبقى لنا 4، يعني غتنقص كره. ولكن لي بلونش ولي نوار ما غيبقاو هما في هذا لو كا. اما الا كانت لا بول الاولى اللي تيرات بلونش، من جينا بغينا نتيريو لا دوزيام بول غوج، راه عندي 5 بوسيبيتي ما غيتبدلوش، ولكن لي بلونش غيتنقصو غتعطيني 3. الا كنا تيرينا الكره الاولى نوار، جينا بغينا نتيريو الكره الثانيه، كلهم غيبقاو هما ولا لا بول نوار هي اللي غتنقص بكره وغيبقى لنا 2. دونك واش الا بغينا لو نومبر دو بوسيبيليتي دافوار 2 بول روج، عدد الامكانيات للحصول على 2 الكواري حمرين. دابا غنبقاو نكونسترويو، عندي 5 بوسيبيليتي باش نكونوا الكره الحمراء الاولى، ولكن كل من يجي دونك عندي غوج 1 مع غوج 1 غوج 2 غوج 3 غوج 4 غوج 5. ولكن هنا ملي جينا بغينا نكونسترويو الكره الحمراء الثانيه، الا كانت الاولى غوج 1 راه ما يمكنش تكون هنا غوج 1، يعني حيت نقصات وحده. دونك شحال عندي بوسيبيليتي بقات باش نتيريو لنا باش نتيريو كره حمراء في دوزيام كا؟ عندي بقات لي 4 بوسيبيليتي. ولا درنا دابا هذا البرانسيب دو برودوي غيعطينا 5 فوا 4 غيعطينا 20 بوسيبيليتي. دونك شوف معايا، الا كان تير سكسيسيف افيك غوميز كتعطيني 25 بوسيبيليتي، سحب بتتابع وبإحلال كتعطينا 25 امكانيه. وإلا كان ان تير سكسيسيف افيك غوميز سون غوميز، سحب بالتتابع وبدون إحلال كتعطينا 20 بوسيبيليتي. داكوغ، دونك غنحاولو نقادو هادي. دونك كي درنا هنايا 5 على بيسونس 2، يعني غنتيريو 2 الكواري من الحمرين، 2 بول باغمي لي روج، حتى هنا غنديرو ا 2 5، اوليو انني ندير ان لا بيسونس بي غندير ا ان بي 5 2. علاش؟ حيت هادي كي قلت لكم قبيله غندير 5 فوا داك اللي قبل منه هو 4، وهنايا غنحبسو حيت عندي 2 غنحبسو في 2، دونك هي 5 فوا 4 اللي هي 20، وغادي نخدمو ب ا بي ان. On va généraliser ça d'abord sur les combinaisons. في حالة إلا كان عندي un tir successif يعني on veut tirer successivement 2 boules من اليوغن، غنتيريو ثانيا 2 الكواري من الصندوق. Dans ce cas on va travailler avec قلنا سي لا كومبينيزون، غنديرو سي دو 5 اللي غتعطينا كيف درنا لا ريغل، هي التحتانيه فاكتوريال على الفوقانيه فاكتوريال في الفرق ديالهم اللي هو 3 فاكتوريال. ولا بغينا نحسبوها غتعطينا 5 فوا 4 فوا 3 ونحبسو فيها 3 فاكتوريال. هنا سور 2 فاكتوريال فوا 3 فاكتوريال غتمشي هادي مع هادي، 5 فوا 4 هي 20، 20 سور 2 فوا 1 هي 2، 20 سور 2 غتعطينا 10. دونك هنا دي بوسيبيليتي. وفي الاخر في الاول كنبريسيزيو شحال من الكره قالوا لنا بغينا نتيريو، ثاني حاجه كنقولوا شحال اشنو هي الطريقه باش غنتيريو، واش ان تير سكسيسيف افيك ولا سون ريميز ولا سيمولتاني، واش سحب بالتتابع باحلال ولا بدون احلال ولا سحب في ان واحد. الا كان ان تير سكسيسيف سون ريميز بدون احلال كنخدموا بهادي ا، وإلا كان ان تير سكسيسيف افيك ريميز كنخدموا بان لا بيسونس بي، وإلا كان عندي ان تير سيمولتاني يعني في ان واحد كنخدموا بالسي دو 5. وغادي هذه هي لا كومبينيزون، هادو بجوجهم دي زارونجمون، يعني هذه تأليفة وهادو بجوجهم ترتيبات، غير هذه ترتيبة بدون تكرار سون ريبيتيسيون، وهذه ترتيبة بتكرار افيك ريبيتيسيون. دونك كيف غنشوفوا في ليكزامبل دابا غنبداو ان اكزرسيس باش نبداو اكسبليكيو به لي شوز اكثر، وغير كيف غادي نشوفوا غادي نديطايو كل كا من هاد لي كا. ولكن قبل من هاد الشيء غنعطيو شي كيلكو نوتاسيون. هادي كتسمى لاربر دي زيفونتواليتي، كتسمى شجره الامكانيات، يعني ديما نقدروا نحسبوا بها، يعني بلا ما نيتيليزيو هاد الريغل اللي غنشوفوهم دابا ديما نقدروا نيتيليزيو ونلقاو لي ريزولتا. المشكل فيها شنو هو؟ كيف شفتوا دابا الا بغينا نتيريو 3 الكواري راه غتزيد تكبر، كون قالوا لنا غنتيريو 4 الكواري ما غتقدناش هاد الورقه. Donc il vaut mieux comprendre les règles pour les utiliser au lieu d'utiliser l'arbre des éventualités. حنا خصنا كاينين دي كال اللي غتلاحظوها غادي نقدروا نرجعوا لهاد l'arbre des éventualités، دي كال اللي يكونوا كومبليكي غنقدروا نرجعوا ليها لان هي اللي كتعطينا لي شوز بلي ديتاي، ولكن ليتيليزاسيون ديال لي بروبريتي كيكونوا فالابل سوفون سورتو بالنسبه لي كال اللي تيكونوا فيهم لو نومبر دي بول تيغي كثار، ولي نومبر دي بول اللي كاينين في الصندوق حتى هما كثار، يعني الالوان اللي كاينين باغ اكزومبل.
دونك هنايا غادي نبداو هاد ليكزيرسيس اللي في لا دوزيام بارتي. دونك هنايا بارتي 1. في لا دوزيام بارتي غادي نبداو نحاولوا نفهموا في هاد ليكزيرسيس وغنعطيو بزاف ديال لي كيستيون بوسيبل وان اكزيرسيس نفهموا به لي شوز كوم يلفو. داكوغ. دونك غادي نحبس لا فيديو وغادي تسناوني باش نهضروا على لا دوزيام بارتي.